بتيجي لي تعليقات كتير منكم عن نفس المشكلة، وهي إني باروح أشوف فيديوهات مفيدة ولكن مش عارف إزاي أطبّق الكلام اللي في الفيديو ده، وإني بعد الفيديو بانسى كل الكلام اللي أنا سمعته، أو إني مش عارف أبدأ منين وإزاي، ودي أكتر مشكلة بتواجه أي حد لسه جديد في حوار تطوير الذات وإن هو إزاي يحسّن من نفسه. فعشان كده هاتكلم في الفيديو ده عن حل المشكلة دي عشان تعرف تبدأ فعلًا في إنك أنت تطوّر من نفسك. بس قبل ما نبدأ صلّي على النبي صلى الله عليه وسلم، ولو مأخّر فرض فقوم صلّيه الأول وبعد كده ارجع شوف الفيديو ده. اللي بيخلّيك مش عارف تبدأ تطبّق أي حاجة من اللي أنت بتشوفها أو تبدأ فعلًا تشتغل على الهدف اللي أنت عايزه هو أنت، لإنّك أنت مش موضّح الطريق والرؤية بتاعتك. كل الناس الناجحين اللي في الدنيا وكل الناس اللي بتشوفهم منضبطين وملتزمين وبيشتغلوا على حاجة معيّنة، كلّهم بلا استثناء رؤيتهم واضحة وطريقهم واضح وعارفين هُم المفروض يعملوا إيه وإزاي وإمتى، على عكس أنت مش حاطط طريق معيّن لازم تمشي فيه بخطوات معيّنة والكلام ده كلّه، فده بيخلّي طريقك ضبابي وساعتها أنت مش بتبدأ أصلًا، أو ممكن تبدأ تاخد خطوتين وتوقّف تاني، وهو ده أكتر حاجة بتخلّيك تماطل وتفضل واقف في مكانك ما تتحركش، إنك أنت طريقك مش واضح، بتحط أهداف كبيرة وضبابية زي إن أنت مثلًا تقول أنا عايز أحفظ القرآن كلّه، ده هدف كبير بزيادة إنك أنت تقوله مرّة واحدة كده، قُل مثلًا أنا عايز أحفظ 5 صفحات بس خلال المدة المعيّنة دي، حُط أرقام واضحة بحيث إنك أنت توضّح الرؤية على قد ما تقدر، فهتقول ساعتها هاحفظ 5 صفحات في شهر مثلًا، كده أنت الرؤية واضحة وعارف أنت المفروض تنجز إيه في مدة قد إيه، وقتها مشكلة الضبابية والمماطلة هتقل لإنك أنت هتبقى عارف المفروض تعمل إيه بالضبط. مثال تاني إنك أنت بتقول عايز أبقى غني ومعايا فلوس، بتقول كده وتسكت من غير ما تحط أرقام معيّنة عايز تعملها، من غير ما تحط أي طريقة توصّلك للهدف ده ولا أي حاجة، فهيفضل الهدف ده ضبابي ومستحيل تحققه. فأنت دلوقتي لازم تعرف إيه الهدف اللي أنت عايز تحققه وتصغّره شوية وتحط له أرقام توضّحه، بحيث إنك أنت توضّح رؤيتك على قد ما تقدر. وحوار توضيح الرؤية ده هو أعمق من كده بكتير، ولكن دي نصيحة كفاية إن هي تساعدك دلوقتي. ممكن نصيحة كمان في حوار توضيح الرؤية هو إنك أنت تحاول تفهم أنت عايز تحقق إيه بشكل عام في حياتك، يعني حاول تعرف إيه الحاجة اللي أنت مطلوب تعملها في حياتك، اللي هو أنت ممكن تسميه الشغف يعني، ولكن ده موضوع كبير وأنا اتكلمت عنه قبل كده موضوع الشغف ده يعني، فلو عايز تشوف الفيديو روح شوف الفيديو بتاعه. وزي ما قُلت لك موضوع توضيح الرؤية ده كبير شوية، بس اللي تقدر تعمله دلوقتي هو إنك أنت تعرف أنت عايز تعمل إيه وتعمله إزاي وتحط هدف بأرقام واضحة جدًا، والحاجتين دول هيساعدوك جدًا في إنك أنت تبقى عارف المفروض تعمل إيه لمّا تصحى من النوم، لإنك أنت لو صحيت من النوم ومش عارف أنت المفروض تعمل إيه بالضبط، هتماطل وعمرك ما هتتحرك من مكانك، وهي دي أول حاجة أنت لازم تعملها عشان تعرف فعلًا تبدأ تطوّر من نفسك وتاخد خطوات عملية. تاني حاجة أنت لازم تعملها هي إنك أنت تعرف إمكانياتك وتراعي إمكانياتك المحدودة دي، يعني لو أنت عايز تصحى بدري وتصلي الفجر وتاكل أكل صحّي وتنزل الgym وتذاكر وتطوّر مهاراتك وتشتغل و مستحيل تعمل كل ده في يوم وليلة. هتقول لي بس في ناس بيعملوا كل الحاجات دي مع بعض، هاقول لك أيوه، عشان دول إمكانياتهم تسمح بكده، وأحسن مثال ممكن أديه لك عشان تعرف تستوعب أهمية فرق الإمكانيات، هو إن أنا أديك المثال ده على هيئة عربيات. أنت دلوقتي عربية فيات 128 هل أنت ينفع تجري على 200 والّا 300 وتروح تاخد غُرز وتفحّط والكلام ده كله؟ مستحيل، هتتقلب يا إما العربية تعطل منك. طب هل ينفع واحد يعمل كل الكلام ده بعربية BM أو مرسيدس؟ آه ينفع، ينفع وزيادة كمان، وهي دي الفكرة، إنّك أنت دلوقتي لسه بادئ، فأنت عربية فيات 128 وكل الحب والدعم ال128 بس أنت 128 في الآخر، أنت ليك دلوقتي إمكانيات قليلة جدًا، آخرك تعمل حاجة وتبقى الحاجة دي بسيطة شوية، يعني آخرك بس تصحى الفجر تصلّيه وتنام تاني مثلًا، أمّا ما تقوليش أنا عايز أصحى الفجر وعايز آكل صحّي وعايز أنزل الgym وأذاكر وأعمل، مش هتقدر. إمكانياتك دلوقتي ما تسمحش بكده، فأنت لازم تراعي إمكانياتك دي وتعمل الحاجات اللي أنت تقدر عليها بالكميات اللي أنت تقدر عليها، لإنك أنت لو عملت عكس كده، يعني لو جيت على نفسك بزيادة وقُلت أنا هاحفظ 3، 4 صفحات قرآن كل يوم، هتحفظ يوم، يومين وبعد كده هتنتكس انتكاسة وحشة أوي، فأنت خليك ذكي وعاقل وصبور، وتقبّل إنك أنت عندك إمكانيات معيّنة ولازم تراعي الإمكانيات دي، ابدأ دلوقتي بحاجتين بساط جدًا زي إنك أنت تصلي الفجر وتنام، وإنك أنت تحاول تبدأ تحط وِرد قرآن مثلًا، بعد فترة محترمة كده تبدأ تكون عليت من مستوى إيه الفيات 128 بقيت مثلًا إيه، بقيت هوندا civic مثلًا، وقتها يا عم إيه، ابدأ زوّد إنك أنت تروح الgym يومين 3 في الأسبوع بس، هتقول لي يا عم بس في ناس بيروحوا الgym 6 أيام في الأسبوع، هاقول لك هم مرسيدس قادرين يعملوا كده، أنت هوندا، أنت آخرك دلوقتي تروح يومين 3 في الأسبوع، هتستنى فترة لحد أمّا تتعوّد وإمكانياتك تبقى أعلى، تبدأ تزوّد أنشطة زيادة وهكذا، اوعى تحاول تعمل تغيير جذري في وقت قصير، وفكرة إنك أنت حياتك تتغيّر هتحتاج وقت، مستحيل تلاحظ التغيير في يوم وليلة، يعني المفروض إنك أنت كل 3 شهور تبدأ تلاحظ التغيير، مش كل يومين 3 تلاحظ تغيير، وخلّيك عارف إن كل العلماء والرياضيين الناس اللي هم بتلاقيهم بيعملوا روتين صعب جدًا دول،
دول بيكونوا أخدوا سنين من تطوير الذات، كل الناس دي في وقت من الأوقات كانوا فئة 128 زيك أنت دلوقتي، وما حدش فيهم لمّا بدأ كان بيروح الgym 6 أيام في الأسبوع وبيقرا 3 أجزاء في اليوم والكلام ده كله، الناس دي كلها في البداية كانوا زيك بالضبط، وأخدوا الموضوع واحدة واحدة، إلا بعض الاستثناءات اللي أنت غالبًا مش منهم يعني. فعشان تقدر توصل لحاجة بجد، خلّيك صبور وعاقل في الاختيارات اللي أنت بتعملها وفي الروتين اللي أنت بتحاول تعمله لنفسك. خُد خطوات بسيطة وراعي إمكانياتك، لإنك أنت لو عملت عكس كده هتلاقي نتيجة سلبية جدًا، جدًا، جدًا. وأتمنى فعلًا إنك أنت تعمل الحاجتين دول، إنك أنت توضّح رؤيتك من خلال إنك أنت تحاول تعرف إيه شغفك وإيه الحاجة اللي أنت عايز تعملها ومهتم بيها، وإنك أنت تحط أهداف معيّنة بأرقام معيّنة تخلّي الهدف ده واضح والرؤية بتاعتك واضحة. وتاني حاجة هي إنك أنت تراعي إمكانياتك وتاخد خطوات على قدّك وما تستعجلش، وتفهم إن التغيير مش هتلاحظه في يوم وليلة، والتغيير هياخد وقت عشان يبدأ يبان. وإن شاء الله أعيش وأشوفك شخص أحسن ومحقق اللي نِفْسك فيه. بس كده، سلام عليكم.